السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا أيها الأصدقاء؟ أرجو أنكم بالخير والعافية بفضل الله تعالى وكرمه. اليوم أذكر لكم قصة عربية وجيزة، وهي ليست قصة فقط بل فيها عزة عظيمة. فهيا نبدأ. كان في قرية من القرى صبيان، وكان اسم أحدهما سلمان والآخر كان اسمه سالما. فكانت أم سلمان عالمة وهي تعلم أهمية التعليم، فعلمت ابنها أحسن تعليم في المدرسة والكلية ثم في الجامعات، وأبذلت في تدريسه وتأديبه وقتا ومالا وجهدا وفكرا، فجعل الله سلمان طبيبا مشهورا في الملك، وهو يخدم العوام والخواص والملك والملة. والسبي الآخر كانت أمه جاهلة، وهي لا تعلم أهمية التعليم بل هي حريصة على المال، فما علمت ابنها وما أدبته بل هي جعلته حريصا على المال. فلما كبر هذا الصبي وما كانت له أسباب حصول المال فسرق، جعل يسرق كراسات الصبيان ثم ربيات التلامذ ثم أموال الجيران، فصار سارقا كبيرا شهيرا في الملك، وهو ملعون الله وملعون الناس. هذه القصة تعلمنا أهمية التعليم، خاصة أهمية تعليم المرأة. فيجب علينا أن نوجه عنايتنا الخاصة إلى تعليم النساء كي يصلح المجتمع. فتمت بالخير يا أيها الأصدقاء، إلى اللقاء بالقصة الأخرى قريبا إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله.